الفروحي قاهر الكراغيله كيدعو جميع المغاربة اللي باغيين يستثمروا في الجزائر، هذه هي الوجيبه. شاهد الفيديو باش ما تضيعش الفرصة. المغاربة alors اللي باغي يستثمر في الجزائر، هذه هي الهوته، هذه هي المناسبة. alors هذه هي 200 درهم ديالنا في المغرب، alors هي 20 اورو. alors هذه اليوم في الجزائر غادا تجيب لك 3000 دينار، 3000 دينار دير بها مشروع واعر، ولكن كاين شي حويجات ما تبيع فيهم ما تشري. انا غنوريهم لكم، شوف معايا. هادو هما المواد الاخوان اللي ما تبيعوا فيهم ما تشريو فيهم في الجزائر، حاولوا ما ديروهمش مشروع. عندك هذا العدس، bon هذا العدس كندا عندك فيه غير 5 سنين ماشي مشكل، ولكن الا بعتي العدس ديال المغرب عندك فيه المؤبد، كون متاكد. هذا عندك اسيدي الحمص، الحمص لا استثمرتي فيه في الجزائر عندك فيه 8 سنين. هذا اللوبيا، اللوبيا كتمشي بالمؤبد بطبيعة الحال. عندك الفول حتى هو الا استثمرتي فيه عندك فيه 5 سنين. وهذا حاولوا ما تقربوش ليه اخوتي المغاربة، بلا ما تبيعوا فيه ما تشريو فيه. هذه الزيت والبلديه، ماشي حتى الزيت الرومية، البلدية هذه لا حصلت عندك خصوصا بيدو بحال هذا ديال 5 يترو، فاخويا راه عندك المؤبد مضمون باذن الله. وبطبيعة الحال بغيتي تدبر على شي 3 سنين ولا 4 سنين زايدة ما فيها باس، بيعوا شري في القهوة.